ليزي كيك النسكافيه مختلف عن كل ليزي كيك مجربينه من قبل. طعمه فخامة، عن جد كتير مرتب هيدا الحلا، إن شاء الله كتير حتنبسطوا فيه بس تعملوه. السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. أول شي منحط 3/4 كوب حليب سائل مع ملعقة كبيرة من نشا الذرة، ونخفقن شوي حتى تروح التكتلات. منضيف عليهم ربع كوب من السكر ومنخفق ثواني ومنحطن على النار. النار بدها تكون متوسطة، وبس يصير الخليط ساخن منضيف عليه من ملعقة لملعقتين كبار من النسكافيه أو أي قهوة سريعة الذوبان. فيكن تحطوا ملعقة وتشوفوا النكهة كيف. إذا عبالكن تقووا أكتر بتحطوا الملعقة التانية. منضلنا منحرك لحتى يغلي ويشتد القوام عنا. منخفف النار ومنضيف نصف كوب من الزبدة، منقطع مكعبات حتى تدوب معنا بسهولة. وبدنا نضيف كمان 100 جرام من الشوكولا البيضة. بتستخدموا أي نوع متوفر عندكم شوكولا بيضة، أنا عم استخدم هيدا النوع. منقطعه قطع شوي صغيرة كمان حتى نسهل تدويبه. ونضيف الشوكولا فوق الزبدة، وهلأ النار بدها تكون كتير هادية. منخلط المكونات كلياتها مع بعضها حتى تمتزج بشكل كامل. الشوكولا والزبدة ما لازم ينزادوا إلا ما يشتد المزيج عنا ويصير كثيف أكتر، وإلا النشا بيصير ما بيعطي نفس المفعول اللي بدنا إياه. هلأ منحط الخليط على جنب، نبلش نكسر البسكوي. عندي هون باكيه من الدايجستيف، تستخدموا أي نوع بسكوي متوفر عندكم. وزنه 250 جرام. بالإيدين منكسر البسكوي حتى يكون قطع صغيرة نوعا ما، لنا كتير كبيرة ولنا ناعمة بشكل كبير. يعني بهيدا الشكل بيكون تمام. هلأ خليت الخليط يدفى شوي، ما منضيفه هو ساخن كتير، بيصير البسكوي اللي عنا بيتش وبيتغير قوامه. حطيت نايلون لاصق جوا هيدا القالب حتى دغري ينقلب معي بسهولة الليزي كيك بعد ما يتبرد. واكيد انتو بتحطوا باي قالب باي شكل كمان متوفر عندكم. يعني الوصفة سهلة وما فيها تعقيد، تعملوا باللي انتو بيناسبكم بالمكونات المتوفرة عندكم. هلأ منضيف الخليط يلي عملناه على البسكوي ومنخلطهم كلهم مع بعضهم. شايفين اللون ما احلاه؟ لونه كتير حلو، وطعمته ان شاء الله كتير حتعجبكم. طعمة النسكافيه فيه ظاهرة، فاللي بحب القهوة كتير حينبسط بهالوصفة. مباشرة بتصبوا الخليط جوا القالب، وتضغطوا عليه شوي حتى ما يكون في أي فراغات موجودة عنا. وهلأ على الفريزر من ساعة لساعتين حتى تلاقوا جمد بشكل كامل، بعدين بصير جاهز للتقديم. هنحضر هلأ صوص النسكافيه، اختيارية بس كتير حلوة فوق الليزي كيك. بيلزملنا علبة قشطة وزنها 170 جرام. هنحط فوقها شوكولا بيضة وزنها 100 جرام، نفس البار اللي استخدمته للليزي كيك، بالإضافة لملعقة صغيرة من النسكافيه. منحطهم كلياتهم على نار هادية ومنضلنا عم نحرك باستمرار حتى تدوب الشوكولا بالكامل ويصير الخليط لين عنا. بآخر مرحلة حضيف 2 ل3 ملاعق كبار من الحليب. على النظر بتضيفون بس حتى نخلي الخليط هيك يكون عنده قوام أحلى وسلس أكتر، مش تقيل على بعضه كتير، خاصة إنه هو حيجمد أكتر بعدين لأنه فيه الشوكولا. وهلا بعد مرور الوقت المطلوب صار الليزي كيك جاهز وتجمد بشكل كامل. منقلبه وبصير جاهز للتقديم مباشرة. وهي الصوص اللي عملناها، شفتوا كيف صار قوامها؟ كرمال هيك ضفت عليها شوية حليب حتى تضلها لينة عنا بهيدا الشكل. تأكدوا انه ما تضيفوا زيادة عن اللزوم، مثل ما قلت ضيفوا على النظر ملعقة ورا التانية حتى توصلوا للقوام المطلوب. منوزع الصوص على القالب بهيدا الشكل وخلوها تنزل شوي على الأطراف حتى تعطينا هيدا الشكل الحلو. رشوا شوية نسكافيه على الوجه بهيدا الشكل، كتير بيصير شكله حلو بالتقديم، بيطلع شكله كتير مميز. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم. إن شاء الله يكون عجبكم. جربوا الليزي كيك بهيدي الطريقة وإن شاء الله عيلتكم كتير حتنبسط فيها. صحتين وهنا.